Salam alaikum. Je suis en train de préparer beddes بالجديد في la cottage. Inch'Allah, je vais partager avec vous les résultats. وبدز غادي نطيبو في le micro-vape Inch'Allah. Je partage avec vous les résultats finaux Inch'Allah. Voilà donc هنا درت لي ليغوم دياولي هكذا. دونك كما كتشوفوا لا كويسون على توفي. غادي ندير كلشي قد يعني القرعه الخيزو كلشي. مالوغوزمون ما عنديش القرعه الحمراء حتى هي جو لامي بوغ الدراري جو مي بطيطه. دونك مي مالوغوزمون avec le confinement ما عنديش القرعه الحمراء. je préfère m'en passer au lieu de sortir et m'exposer à un danger. Donc voilà, on va faire avec ce qu'on a. Et هنا ها هو كما قلت لكم بدز ها هو كيتفور في الميكرووند في الميكرو فاب وما فيهش ان دانجي لان لو ميكرو فاب فيه لي باروا وسط منهم كاين دو ميتال. دونك لي زوند نو توش با لاليمون كيضربوا غير في الماء ما كيغلى ولا فابور كتطلع. دونك pour les gens qui ont peur du micro-ondes, it's safe. Et à titre d'information, c'est le même principe que la gamme chef série. Donc, هي la تريه كنديرها هنا في الجنب. Et bien sûr, je vais pas mettre d'eau parce que je vais cuire à la cuisson, à l'étouffée. Donc, les légumes غيطلقوا المية ديالهم. داك الساعه ça dépend des quantités. الا كان الماء باسكو ça dépend des légumes واش كيطلقوا بزاف واش شويه. داك الساعه vers la fin الا شفت لو besoin كندير شويه فريمون شويه. سينون درت فريمون تري تقاد الزيت باسكو دابا طون دوني ان القديد راكم عارفين كيطلق الزيت كيطلق زعما ليدان. ما درتش بزاف. باغ كونطخ غادي ندير شويه د لا صوص طوماط كوميم. مي سي فريمون فاكولتاتيف. راه الخضره اللي كتطلق الماء سي با الخضره وديك البصيله اللي درت على باز. يعني لا صوص طوماط سا ديبون غير باش كتعطي شويه ديال لو غول لا صوص سي تو. مي زعما سي با اوبليغاتوار. مره كنديرها مره ما كنديرهاش باسكو بور لي جون اللي عندهم مشكل د الحموضه د المعده يفو ميو ايفيتي حتى لا صوص طوماط. اي فوالا. ودابا انا حطيته فوق العافيه. لاحظوا معايا هانتوما زدت غير لاصوص طوماط في الجناب فوق ديك العطريه اللي قلت لكم. ها هي كاين العطريه كاع اللي مازال ما حطيتش فوق منها صافي. دونك هانتوما مكاينش نقطه د الماء ما كايناش. ريغاردي لونيون صافي كنمهل عليه العافيه بحال هكا فريمون مهيله. جو سي با سي vous arrivez à voir. ها هي فريمون في الاخر ديالها بحال غادي تطفى. هادشي غير شويه على ما يسخن كاريمون ردو بحال هكا بحال غادي نطفيها كامسه. هانتوما ديك قلقسم سكون ابل قلقسم صافي ونخليه يطيب ونشوفوا ابري بور لو ريزولتا. دونك واحد بون بيسكو عندي اللحم هنايا كاميم فو كونطي واحد مينيموم ساعه وربع بحال هكذاك. مي الخضره ما غتحل ما غيطرا حتى شي حاجه هي فيكو عندي دابا اليوم شويه القديد. دونك جو في ليسي سينون مي كندير الدجاج راه سا برون واحد 3 كار دور او توتال. دابا كاميم جو في ليسي واحد ميم ا بارتير دون اور عاد نبدا نفيريفي نشوف واش عاد زعما ندير عين بالي معاه. دابا غتطلع هنايا لا فابور وصافي ونزيد نمهل عليها. دابا راه جهدت لها شويه. دونك اون فوا ان شاء الله تطلع فيها لا فابور هنايا. Donc c'est le même principe que chef série. La gamme cottage elle est parfaite, anti-adhésif. وزعما سيف على الصحه. ça n'a rien à voir avec واخا كتشوفوها كحله ça n'a rien à voir avec le téflon parce que le téflon malheureusement مسموم ولا كول اللي كيلصقوا avec la couche ديال الالومنيوم اللي تحت منه حتى هي مسمومه. ça veut dire une fois كتعرى ça devient toxique. هادي اولا elle est résistante ما تخافوش. وثانيا فيها un autre système
اللي يمكن زعما اللي ما فيهش اون كول توكسيك فيش لي توكسين. ايوا فوالا دونك اون سو retrouve pour le résultat après. pour بداز هانتوما انا pour vous prouver ان حتى شي حاجه rien ne s'échappe منو rien نونطخ. هانتوما انا عاد نفوق ها شفتو عاد دابا بدا يخرج الفوا كيحرق دونك غنفيريفيه نشوف واش درت له 23 minutes اكزاكتومون في الميكرووند. دونك نفيريفيه نشوف واش دخلو الطياب سينو غنردو يزيد يطيب شي شويه باسكو نورمالمون فو كونتي 1 heure في الفوره راكم عارفين كيبغي يطيب هو. هانتوما موجوده الكاس باش ندير الكاشير ان شاء الله. ايوا هذا ما كان بون فوالا ها هو بداز بعد لا خرجته من الميكرووند بيان سور في هذا في الميكروفاب كي قلت لكم. حاجه واحده اخرى نسيت ما قلتها لكمش فيت اتونسيون لهذا الماء الا قررتوا تخليوه يطيب زعما بزاف. انا اون دوميور زعما كافيه باسكو على برا كندير له 1 heure دابا هنا اون دوميور بركه. وهاد ليطاب غادي ندير له فيها الملحه وغادي نعاود نردو يفورفوره واحده اخرى غير شويه يتفتر. بالنسبه للمريقه هانتوما شتي كي قلت لكم منين كدير بحال هكذا لي بول دونك راه مهلت عليها. الا كنتو مزروبين بوفي راجوتي شويه ديال الماء وتزيدوا وتجهدوا ان بو العافيه. مي بيان سور اي حاجه طابت على المهل وطلقات المياه ديالها الي بوكو بلو بون. غير سي اون سوليوشن التيرناتيف زعما بوغ اتر اونيت افيك فو باسكو انا كندير لو دو فيرسيون. كان الوقت كنخلي الحاجه تطلق المياه بحال الطاجين بحال لو برينسيپ ديال الطاجين. الا خليتي الحاجه كتطلق المياه ديالها وكطيب على المهل راه كتجي بوكو بلو بون كو الحاجه اللي درتي لها الماء وجهدتي العافيه باسكو لي زاليمون كلهم راه فيهم لي سيل مينيرو. il suffit de laisser le temps l'aliment يطيب على خاطرو. ودايوغ لا température عاليه او لا يعني لو فو سورتو لو فو فيف كي ما كيخلي زعما si vous prolongez la cuisson في le feu vif les aliments perdent leur valeur nutritive ما كيبقاوش ريش ان فيتامين بحال كيتهرسوا لي فيتامين. هذه راه معروفه. دونك باش ما طابت الحاجه على المهل عندنا لافونتاج اللي عندنا لا في الشيف سيري ولا في الكوتاج انهم يتو بيرميت هذاك الطياب اللي بشويه فو ان لي ماتيير سون نوبل ومزيانين. دونك باش ما كان لاليمون باش ما كان لوستونتي مزيان كيعاون لاليمون يطيب على خاطرو. فوالا دونك ها نتوما شوفوا الميها تبان لكم كتبقبق هذا ما كان. دونك فوالا ها لو ريزولتا فينال هانتوما. فوالا لو ريزولتا فينال عادي عاد حيدتو من فوق العافيه ها هو. مي جو كروا كو كوميم غادي نحتاج نزيد فيه الماء باسكو خليته نشف شويه. دونك غنزيد فيه شويه ديال الماء مي سينو الخضيره راه طايبه واخا كتبان في لابارونس. هانتوما راه كلشي طايب وهانتوما شوفوا حتى حاجه ما تحلات حتى حاجه ما هذا. غندير شويه ديال الماء يطيب كوميم. وهذا ها هو دابا غادي نحطو حيت هو كيبغي سور بلاص ما يتحلش ماشي بحال الكسكسو شويه تخويه وتاع خصك تخويه في البلاصه تاع داك ما يبرد. ايوا دونك نسقي ان شاء الله. انا نزيد شويه ديال الماء في هذه في المرميطه وغادي نسقي وجو تيان ان شاء الله au courant du résultat final.